مرحبا ترحيب يؤخذ بعين الاعتبار، يا هلا يا مرحبا بالضيوف ومسهلا، والله ان تشريفكم له مكان وله وقار، فرحة ما تكتمل غير بحضور الملا، نوركم يقلب شمال ليل قطعة من نهار، والله ان الصدر مشروح والخاطر سلا، وانتم اللي زدتوا الحفل بهجة باختصار، والله ان الحظ فيكم على الطيب اعتلى. بدون مجاملة قمول بدرية بعد ما جت، هنا الفخر الحقيقي والشموخ الاعتبارية، بدون مجاملة هنا الجمال اليوسفي بالذات، وبنت اهل الزعامة والسلاطين الكبارية، علشان ام ماجد ودنا نرقص على الشيلات، وهذه يا غناتي شيلة لرضاك حصرية، وهذه يا غناتي شيلة لرضاك حصرية. قصيدي مثل الطعم الكيف لأهل الكيف والطلات، تقهوي ام ماجد بالفخر فنجان برية، نعرفك من سلالة صامدين الفعل والهقوات، من سلالة شيوخ ياخذون ونعم جبرية، لي شفناك قلنا مرحبا بك وبركة السعاد، ولن غبتي تجينا ضيقة ما هي طبيعية، ولن غبتي تجينا ضيقة ما هي طبيعية. ساعة خاطرك بين الناس تشبه روضة التنهاد، صراحة بالقبول وبالتواضع غير عادية، لو ان الطيب يوجد له بطاقة في الوطن وثبات، اكيد انه يسجل باسم بنت الشيخ بدرية، لكن شيخة الترفات ولا شيخة الشيخات، بكل الحالتين مطابقة 1,000,000%، بكل الحالتين مطابقة 1,000,000%. على قول الفعول اللي تزيد الفخر لك بصمات، وتبقى في جبين المجد والتاريخ مارية، عموما حفلتك ما هي بتشبه باقي الحفلات، علشانك حضرنا للعزيمة يا الذيابية، يا طيب اللي ترحب من وفاها وبرك الحزات، وهذه عادة أهل المرحبا وأهل الشهامية، وهذه عادة أهل المرحبا وأهل الشهامية. هنا التاريخ يبقى عالمي عبر الزمن بالذات، 871 هجرية، عسى ربي يوفق راعي الأمجاد والوقفات، مثل ما قيل جعله بالبنون وبالرفاهية، نبارك لك يا ماجد يا وريث المجد والصولات، ومن بيت المفاخر والمكارم والعروبية، ومن بيت المفاخر والمكارم والعروبية، معرب جد من قوم لهم تاريخ وانجازات، وعزوة كال زايد في الشدايد نارهم حية، أهل يا مرحبا وأهل الكرم من ماضي الأوقات، ترحب بالعرب وتحط هذه بمرقة ذية، مواقفهم تشرف للقبيلة من زمان فات، وتشهدها سلاطين القبايل بالسعودية، وتشهدها سلاطين القبايل بالسعودية. بدون مجاملة قمول بدرية بعد ما جت، هنا الفخر الحقيقي والشموخ الاعتبارية، بدون مجاملة هنا الجمال اليوسفي بالذات، وبنت أهل الزعامة والسلاطين الكبارية، علشان أم ماجد ودنا نرقص على الشيلات، وهذه يا غناتي شيلة لرضاك حصرية، وهذه يا غناتي شيلة لرضاك حصرية. قصيدي مثل الطعم الكيف لأهل الكيف والطلات، تقهوي أم ماجد بالفخر فنجان برية، نعرفك من سلالة صاملين الفعل والهقوات، من سلالة شيوخ ياخذون ونعم جبرية، لي شفناك قلنا مرحبا بك وبركة السعاد، ولن غبتي تجينا ضيقة ما هي طبيعية، ولن غبتي تجينا ضيقة ما هي طبيعية. ساعة خاطرك بين الناس تشبه روضة التنهاد، صراحة بالقبول وبالتواضع غير عادية، لو ان الطيب يوجد له بطاقة في الوطن وثبات، اكيد انه يسجل باسم بنت الشيخ بدرية، لكن شيخة الترفات ولا شيخة الشيخات، بكل الحالتين مطابقة 1,000,000%، بكل الحالتين مطابقة 1,000,000%. على قول الفعول اللي تزيد الفخر لك بصمات، وتبقى في جبين المجد والتاريخ مارية، عموما حفلتك ما هي بتشبه. تشبه باقي الحفلات، علشانك حضرنا للعزيمة يا الذيابية. يا طيب اللي ترحب من وفاها وابرك الحزات، وهذه عادة أهل المرحبا وأهل الشهامية، وهذه عادة أهل المرحبا وأهل الشهامية. هنا التاريخ يبقى عالمي عبر الزمن بالذات، 871 هجرية، عسى ربي يوفق راعي الأمجاد والوقفات، مثل ما قيل جعله بالبنون وبالرفاهية. نبارك لك يا ماجد يا وريث المجد والصولات، ومن بيت المفاخر والمكارم والعروبية، ومن بيت المفاخر والمكارم والعروبية. معرب جد من قوم لهم تاريخ وانجازات، وعزوة كال زايد في الشدايد نارهم حية. أهل يا مرحبا وأهل الكرم من ماضي الأوقات، ترحب بالعرب وتحط هذه في مرقة ذية. مواقفهم تشرف للقبيلة من زمان فات، وتشهدها سلاطين القبايل بالسعودية، وتشهدها سلاطين.